بس احنا بنشكر النادي الوفاء على هذا الحفل الكريم، واحنا دائما نتشرف بزياره النادي ومشاركته افراحه. احمد الجودي مع الحفل، فاحنا يعني سعيدين جدا بالمشاركه معكم بهذا الحفل. ان شاء الله دائما منزوركم بهاي المناسبات ومنشارككم الفرحة ومنشارك الأبطال ونكون واقفين دائما معاهم بكل إشي يدعمهم ويخليهم سعيدين في حياتهم. فشاكرين جدا لكم على الحفل الكريم، إن شاء الله دائما نكون معاكم. شكرا لك.